نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى. السؤال العاشر: ما هو مهاجر إبراهيم؟ إنه نعم المصلى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استمعنا وإياكم إلى سؤال الحلقة العاشرة: ما هو مهاجر إبراهيم؟ إذ ذكر النبي عليه الصلاة والسلام هذه العبارة في حديث صحيح. ولمعرفة هذا الأمر ينبغي أن نرجع إلى حقيقة مهمة، أن هذه الأرض هي أرض الأنبياء، ومتعلق الأنبياء فيها متنوع وكبير، فما من نبي إلا قد ولد أو عاش أو سكن أو مر أو قصدها أو دفن فيها لمن لم يتسنى له العيش والتعبد على ثرى هذه الأرض. إبراهيم عليه السلام عاش في بيئة عالج فيها كل أنواع الكفر: كفر الحاكم النمرود الطاغوت، وكفر عبادة الأصنام، وكفرهم بعبادة النجوم. بعد أن دعاهم إبراهيم عليه السلام ولم يستجيبوا، ولم يستجب له إلا ابن أخيه لوط وزوجه سارة، هاجر من هذه الأرض إلى أرض قصد فيها تحقيق التوحيد والعبودية لله سبحانه وتعالى. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، أي في هذه الأرض زيادة ومنة وتفضلا من الله سبحانه وتعالى. فأسس المجتمع المثالي على ثرى هذه الأرض. الهجرة في سبيل الله من أجل القربات وأعظم العبادات، لذلك قرنها الله سبحانه وتعالى مع الجهاد والإيمان. قال: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. كذلك من الأنبياء الذين قصدوا هذه الأرض بالهجرة موسى عليه السلام، بعد أن نجاه الله سبحانه وتعالى وقومه من فرعون وجنده. كان عند موسى عليه السلام أمرين اثنين مهمة جدا: هو أن يدخل بيت المقدس وأن يحقق العبودية والتوحيد فيها. فقطع المسافات وسار بقومه، وحثهم الله سبحانه وتعالى وأمرهم على فتح هذه المدينة المقدسة، إلا أن قومه خذلوه، مع أن موسى ذكرهم بالمعجزات والنعم الدينية والدنيوية، فخذله قومه فعاقبهم الله سبحانه وتعالى بالتيه 40 سنة. إن تحقيق الهجرة من الأرض التي يشرك فيها بالله سبحانه وتعالى إلى أرض يتحقق فيها التوحيد لمن أعظم العبادات والقربات، كما بين الله سبحانه وتعالى بقوله: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ذاك يقول ابن القيم: وعبوديته فيها، أي عبودية الهجرة، عبودية خواص العارفين الذين لا تتحقق هذه العبودية إلا من أعطاه الله سبحانه وتعالى البصيرة التامة. فقد حقق الأنبياء هذا الأمر، لذلك باتت تعرف هذه الأرض بمهاجر إبراهيم، لأن إبراهيم عليه السلام هو أول من هاجر من أرض الكفر والشرك إلى أرض يقيم فيها التوحيد، وهي أرض بيت المقدس. فتبقى هذه الهجرة متوالية ومستمرة إلى آخر الزمان. فلم يكتفي فقط الأنبياء بهذه الهجرة، بل أتباع الأنبياء تأسوا وساروا على خطاهم، فهاجروا أيضا في سبيل الله. متى؟ عندما تحصل الفتن، كما يقول عليه الصلاة والسلام: ستكون هجرة بعد هجرة، أي بعد الهجرة الأولى من مكة إلى المدينة، فخيار أهل الأرض
ألزمهم مهاجر إبراهيم حتى لا يبقى في الأرض إلا شرار أهلها، تلفظهم أرضهم وتقذرهم نفس الله وتحشرهم النار مع القردة والخنازير. إذن في آخر الزمان يهاجر أهل الإيمان والتقوى والصلاح فيتركون أماكن الفتن فيهاجرون إلى فلسطين، إلى بيت المقدس، حيث الأمن والأمان وقيادة الأمة لتحقق العبودية التي أرادها الله سبحانه وتعالى على هذه الأرض. فهذا معنى مهاجر إبراهيم، ستستمر هذه الهجرة إلى قيام الساعة. نترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليب، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى، إنه نعم المصلى.